صرات كاع. Le monde ما صراش، عند اليهود ما صراتش. ما اسمح لهم والله حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. جينا اليوم بسم الله زعما جينا نشوفوا هذا الاحتجاج والاضراب تاعنا. ضغطت تلقيت اسمي في la liste، لقيت اسمي في la liste خلع. انا بري خلعت، زدت بغيت نباجي، بغيت ناكد bloqué تما حبسوني. مازال باقي لي 4 mois على contrat تاعي. تما داروا لنا يا تدخل تندل وتدخل تحت راخه، ايوا وخلينا، ولا تخرج تنضرب. هذا عامل طالب ابسط حق، ديروا له كيما هكا. ايا جينا صح معليش، قلنا ما غادي نتضاربوا معاهم ولا دخلنا بسم الله. قال لك bon خويا، قال لك راه عندك هنا 40 واحد راه حابس، شوف روحك لا راك معاهم، شوف روحك لا راك معاهم، لا راكش معاهم. قال لك تدخل وتبلع فمك. خوتي رانا في 35 يوم جايبينها سلمية، هذه الشركة خارقة القانون 100 في الساعة، وصلوا قاسوا الاعلام في la poubelle، وكينا ندخلوا للشركة يقولوا راكم في الترك. دروك حنا وقفنا على حقوقنا 35 يوم، جابونا ال refus قال لك يا تدخلوا يا تتصوتوا. قولوا لنا اذا رانا في الترك ولا رانا في لاغور، فهمونا شكاية.